طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن. أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، أهلا بكم أخواتي، يا رب تكونوا بخير وأحسن حال. اليوم هناخد سورة المطففين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. ويل، احنا طبعا شرحت دلوقتي كنت الأول لما بشرح لكم ده شرح مبسط جدا للناس اللي هي مش حابة تتعمق في الشرح، لكن الناس اللي حابة عايزة تعرف شرح أكتر بنزل حلقات دلوقتي أحكام التجويد، تعليم أحكام التجويد بطريقة جميلة جدا وسهلة وعن طريق الرسم كده. كل حلقة مثلا بمشي حكم معاكم. لو عايزين مثلا تراجعوا الحلقات دي السابقة ممكن تشوفوها وإن شاء الله هتستفادوا، اللي حابب يتوسع أكتر. فأنا شرحت الحكم الثاني من أحكام التجويد اللي هو الإدغام، ده إدغام بغير غنة. هشرح طبعا هتكلم مع اللي هم الناس اللي هي اللي حابة الشرح المبسط والناس اللي بدأت تتعلم أحكام التجويد، فهشرح الاتنين. طبعا هنا هنقول ايه؟ ويل للمطففين. ويل في الشرح المبسط هنقول ايه؟ في هنا ايه؟ طالما اللام دي من حروف الاستثناء جه تنوين وبعديها اللام، واللام من حروف الاستثناء، فهنعمل ايه؟ مفيش غنة، بس هنقولها ازاي؟ ندغمها، يعني هندغم التنوين دي هتدخل في اللام فهتبقى لام، هتبقى حاجة واحدة مشددة. ويل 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 للمطففين. طيب لو الشرح بقى اللي هو اللي أنا بدأت أشرحه في أحكام التجويد، هنقول هنا في إيه؟ في إدغام بغير غنة اللي هو احنا قلناهم الحروف الإدغام بغير غنة اللي هي اللام والراء. طيب جه التنوين وبعدها اللام يبقى إدغام بغير غنة، مفيش غنة. معناها إيه؟ معنى إن أنا دخلت التنوين دي، ادخلت شيء في شيء، يعني دخلت التنوين دي في اللام فبقت حاجة واحدة مشددة، واسمه إدغام كامل. وأنا شرحت برضو في الحلقات إيه هو الإدغام الكامل، ليه سمي كامل. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. الذين هنا في ايه؟ الذال من الحروف اللثوية. إذا برضو الذال من الحروف اللثوية. إذك الألف اللي في النص دي ساقطة، احنا على طول بننتقل من بعد الذال على الايه؟ الكاف، والكاف في فوق ساكن يعني الهمس، في همس هنا. إذك يعني جريان نفسك، ما نقولش إذك، ما ننطقش الهمس، لا لازم نديه الصفة تبعه لأنه ساكن. إذك تالوا على هنا في غنة، حرف غنة مشدد عند الناس. على الناس يس برضو في همس جريان نفس. يستوفون. ويل للمطففين. بسم الله الرحمن الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. وإذا من الحروف اللثوية. كالوهم أو
وزنوهم الخاء دي ايه من حروف الهمس، يعني في جريان نفس. يخسرون والراء مفخمة. وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. ألا يظن، الضاء هنا مفخمة من الحروف اللثوية. يظن في حرف قلنا مشدد عند النون، واحنا قلنا النون المشددة والميم المشددة اسمه حرف قلنا مشدد يغن بمقدار حركتين. أولئك هنا في مد متصل. وليه سمي مد متصل؟ لأنه الحرف المد اللي هي الألف الساكنة وقبلها مفتوح وبعدها أتى الهمزة، الاتنين أتوا في كلمة واحدة فسمي مد متصل يمد 4 حركات. أنهم حرف قلنا مشدد عند النون، أنهم ويغنى بمقدار حركتين. أنهم برضو في غنى بين الميم والميم، ده في الحكم اللي هي أحكام الميم الساكنة والتنوين إن شاء الله هنشرحها. أنهم مبعوثون في قلقلة عند الباء، واحنا عارفين ايه هي حروف القلقلة. مبعوثون والثاء من الحروف اللثوية. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. ليوم تنوين وبعدين حرف العين. هنشوف الحرف ده هل هو من حروف الاستثناء. ايوه من حروف الاستثناء، يبقى ما فيش غنة. ليوم عظيم. طيب في الشرح اللي احنا شرحناه اللي هو على اوسع هنقول ايه؟ ليوم عظيم هنلاقي تنوين وبعدها حرف العين، والعين من حروف الحلقية يبقى هنا في إظهار، يبقى نظهر التنوين مفيش غنة، إظهار بدون غنة. ليوم عظيم، واحنا عرفنا ايه هي حروف الإظهار هما 6. طيب بعديها يوم يقوم الناس لرب العالمين. يوم يقوم الناس هنا في حرف غنة مشدد عند الناس مقدار حركتين، غنة مقدار حركتين. لرب العالمين الباء هنا مشددة يعني ساكن متحرك. ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. كلا. طيب أنا لو قلت كلا بس ووقفت خلاص مش داعي إن احنا نقول مد، لكن إذا وصلت هقول مد. كلا يبقى في مد هنا منفصل 4 حركات. ليه سمي مد منفصل؟ لأن حرف المد أتى في كلمة والهمزة أتت في كلمة أخرى. إن حرف قلنا مشدد مقدار حركتين. كتاب في هنا ألف صغيرة بمقدار حركتين، مد طبيعي بمقدار حركتين. كتاب الفجار الجيم هنا مشددة يعني ساكن ومتحرك. لفي سجين برضو الجيم مشددة ساكن متحرك. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. هنا في مد، والمد ده مد منفصل. ليه؟ لأن حرف المد انفصل عن الهمزة ويمد 4 حركات. وما أدى في قلقلة عند الدال، را مفخمة. أدى راك ما سجين. وما أدراك ما سجين.
كتاب مرقوم. كتاب في تنوين وبعدين الميم. الميم دي طالما مش من حروف الاستثناء يبقى ايه؟ هنغنى فيها. طيب التنوين وأتى بعد الميم، هنشوف الميم دي من حروف الإدغام. الإدغام إدغام بغنى، والإدغام هنا إدغام كامل بغنى. واحنا شرحنا في الحلقات السابقة في التجويد أحكام التجويد، لو رجعتوا ليه هتلاقوا إن الشرح ايه معنى إدغام كامل بغنى وإدغام ناقص بغنى. حرف الميم والنون ده إدغام كامل بغنى، لأن أتى بعده بعد النون الساكنة أو التنوين أتى بعده ايه؟ حرف مشدد. فلما يبقى في حرف مشدد يبقى اسمه كامل. يعني الإدغام هيروح، الحرف نفسه هيروح خالص، جسم وغنى كمان الاتنين، فهيدخل في الميم، فهي الغنة هتكون عند الميم، الغنة هتكون هنا عند الميم، والجسم تبع النون برضو مش موجود، يعني لا غنة ولا جسم، فهو اسمه إدغام كامل يعني دخل كله. كتاب مرقوم. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. ويل تنوين وبعدين ياء. هنا طالما الياء مش من حروف الاستثناء يبقى في غنة، والياء دي من حروف الإدغام. الإدغام إدغام ناقص بغنة. يعني هنقول ازاي؟ ويل يومئذ، يبقى هنا في إدغام ناقص بغنة. وليه قلنا ناقص؟ عشان التنوين وبعده الياء وما فيش شدة، فالإدغام هيكون ناقص، يعني التنوين ده هيبقى بس فيه الغنة بتاعته ما ذهبتش، موجودة الغنة لكن الجسم مش موجود، دخل مع الياء. ويل ويل يومئذ. إذل هنا بقى إدغام بغير غنة، بس الإدغام هنا كامل. ليه؟ لأن اللي بعد التنوين في لام، واللام مشددة. احنا هنا عرفنا امتى بنقول كامل، لما بيكون الحرف اللي بعده مشدد، يبقى إذل إدغام كامل بغير غنة، يعني التنوين نفسه أدغم في اللام كله، ذهب كله، التنوين والغنة كمان مش موجودة. يومئذ للمكذبين. واللام دي طبعا مش من الحروف، اللام طبعا دي من الحروف الاستثناء، فاحنا مش هنغن فيها. ويل يومئذ للمكذبين. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين. الذين الذال هنا من حروف اللسوية، يكذبون برضو من حروف اللسوية الذال ومشددة. بيومد هنا ما قلناش لا بيومد، اللام هنا لام شمسية لا تنطق، والدال مشددة. بيوم الدين ونقف على شوية يعني ساكن ومتحرك. الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. وما يكذب به هنا في ايه؟ اولا الذال من الحروف اللثوية، وبعد الهاء دي في همزة، يبقى اسمه مد صلة كبرى ويمد 4 حركات زيه زي المد المتصل المنفصل. لكن لو جه هنا بدل الهمزة اي حرف تاني هنقول عليه مد صلة صغرى ويمد مقدار حركتين. وما يكذب به إلا كل، هنا في ايه؟ مشدد ساكن ومتحرك. معتد برضو في تنوين هنا وبعديها الهمزة، وهنشوف الهمزة دي من الحروف الاستثناء يبقى مش هنغني فيها. والهمزة دي في الحلقات اللي شرحت فيها الأحكام التجويد يبقى من حروف اللي هي إظهار حلقي، مفيش غنة، مش داعي للغنة، احنا بنظهر التنوين ومفيش غنة، بدون غنة، إظهار بدون غنة. معتد أثيم. أثيم الثاء هنا من الحروف اللثوية. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. إذا هنا من الحروف اللثوية. هنا في همس جرى النفس عند التاء. تتلى هنا ألف صغيرة مقدار حركتين، مد مقدار حركتين. عليه آياتنا هنا مد بدل، الهمزة جت قبل حرف المد فسمي مد بدل مقدار حركتين. يا هنا في ألف صغيرة مقدار حركتين. تنا قال أسا برضو ألف صغيرة مقدار حركتين. أساطير الأولين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا هنا في مشدد بل ونسكت. شايفين السين دي سكت بدون نفس، يعني هنقول بل بدون نفس وبعدين نقول رانا، لأن هنا في ساكن وبعدها راء هيحصل إدغام. بر لا، لما نعمل السكت ده يبقى مفيش هنا إدغام. بل رانا على في ألف صغيرة مد مقدار حركتين. قلوبهم ميم في غنة هنا. ما كانوا يكسبون. الكاف هنا من حروف الصفة تبعها الهمس. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. لحد هنا وبنكمل إن شاء الله في الحلقات القادمة عشان بس ما نطول معاكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شفاعة القرآن سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا